السلام عليكم يا رجاله. ان شاء الله مع بعض كده هنرش الورنيش المصري. طبعا هو الورنيش يا رجاله دوت ادي البيز بتاعنا اللي هو اللون. الورنيش سواء هو ورنيش مط او غير مط، الورنيش بيكون ماده حمايه للون اللي انت بتنزل بيه على العربيه. يعني انت هترش اي لون ايا كان انت هترشه، بترش فوق منه طبقه حمايه اللي هي الورنيش. يعني زي ما احنا عارفين الالوان او الدهانات اللي بتنزل على العربيه بتكون يا اما بويه ساده الورنيش بتاع عمينا فيها، يا اما بويه مط وبعد كده الورنيش. فالورنيش بيكون ماده حمايه، فانت بتنزل بالورنيش اللي هو بيلمع. يعني ده لسه هياخد ورنيش، يا اما ورنيش بيلمع يا اما ورنيش مط. ان شاء الله هنطبق مع بعضينا دلوقتي، هنرش فوق منه الورنيش المط، نشوف طريقه الرش بتاعته ازاي والنتيجه بتكون عامله ازاي. ولكن ان نكون عارفين ان الورنيش بتكون طبقه حمايه للبويه اللي هي تحت منه. يعني ننزل بتاني وش لون يا رجاله. عارفين احنا طبعا ان الوان العربيات المط في الغالب بتكون عباره عن وشين، يعني وشين، وش عفره احيانا لما بيكون اللون عليه صدفه ميتاليك. يعني طبعا الالوانات دي يا رجاله في منها ساده لوحدها من غير ما تاخد ورنيش. اللون اللي احنا شايفينه دون هو بيلمع، هو هيمط دلوقتي هيبقى مط ماشي. طب هل هو ينفع العربيه تمشي وهي مط بيه؟ هينفع، لكن من اقل خربوش، اقل غسله في فوطه كلام من ده، زفره مش عارف ايه، هتلاقي اللون بيطلع. فالورنيش بينزل حمايه للي عايز يكون عربيته مطفيه، يعني في نفس الوقت يكون عليها طبقه الحمايه. عشان خاطر كده بننزل بطبقه الورنيش المطفيه. هيمط دلوقتي ونبدا ننزل بالورنيش يا رجاله. زي ما احنا شايفين كده يا رجاله، رشينا اللون اللي احنا عاوزينه واللون مطفي زي ما احنا عاوزينه. احنا عايزين نمشي بالعربيه مطفي كده اهو. نعمل بقى ايه علشان خاطر نحمي الدهان؟ ننزل بقى بطبقه الورنيش بتاعنا اللي هي حمايه للدهان دوت، ونفس الكلام هتكون مط زيها زي اللون. ورنيش زيه زي الورنيش اللي بيلمع، ولكن دوت مصري بيترش بردك وشين فلاش تايم. يعني هو دلوقتي هيمط، هو دلوقتي بعد الفلاش تايم بعد ما التنر يتبخر منه ننزل عليه، نستنى كده 5 دقايق وننزل بالوش التاني اللي هو الفلاش تايم، زمن تطاير التنر من الخامه علشان خاطر ما يحصلش تدبيس او تنفيذ او تخريم والكلام دوت. ننزل بالوش التاني يا رجاله. شايفين بدأ ان هو يمط ازاي؟ ننزل بالوش التاني. يتراس يعني ما تخافش ان هو نازل بيلمع كده اهو، ده هو هيمط دلوقتي. هو هيمط دلوقتي يا رجاله. شايفين هو بيلمع ازاي يا رجاله؟ كل ده هيطفي دلوقتي، كل ده يا رجاله هيطفي دلوقتي، وهتلاقي نفس شكل المط بتاع البويه اللي انت كنت عاوزه في الاول. زي ما احنا شايفين كده يا رجاله اللون بقى مط ازاي، مطفي اهو زي ما احنا شايفين. طبعا يعني هو لسه هياخد سخن، هو لغايه دلوقتي لسه ما خدش سخن، ياخد السخن تلاقوا بقى المطه بتاعته المطلوبه. يعني زي ما احنا شايفين هو ضي اللمبه على فكره ممكن يكون ظاهر لك ان هو بيلمع، لكن هو مط. لو تاخد بالك الشكل ده هو ده شكل البويه اللي كان عليه. بص لو ناخد بالنا المط عامل ازاي، مط العربيه مط، ولكن في نفس الوقت عليها طبقه الحمايه. زي ما احنا شايفين يا رجاله اهوت، كلير كوت مط، جيلاتين مط، ورنيش مط. كده انت عملت اللون اللي انت عايزه مطفي وعليه طبقه الحمايه، وطبقه الحمايه نفسها مطفيه. ان في ناس بتعوز ترش ورنيش فوق الحاجه وعايزاها مط، في ورنيش مط يا رجاله اهو زي ما احنا شايفين اهوت. يا رب يكون فيديو مفيد واعجبكم يا رجاله. اعجاب واي تعليق كده هو او اي اضافه على الفيديو، لو عندك اي ملاحظه ما تنسوناش في الدعاء يا رجاله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.